مرحبا. اليوم راح تكون تمارين كيك بوكسينج. مثل ما شايفين لابسه كفوف. كيك بوكسينج هي من التمارين الرائعة، بتحرك مفاصل الجسم، بتقوي العضلات، كمان بتحرق شحوم لأنها سريعة جدا. بس أنا راح أضيف شوي لمسة صغيرة عليها، أنا راح نعملها بطريقة ال HIIT، فراح يكون كيك بوكسينج بس بطريقة ال HIIT، تمرين سريع وتمرين بطيء، تمام؟ مقسمين على عشرينات، 20 ثانية 20 ثانية 20 ثانية، okay؟ يلا نبدأ مع بعض. بتمنى تكونوا عاملين الإحماء قبل ما تبدأوا معي التمرين، لأنه راح أعمل أنا إحماء سريع، فاعملوا تمطيط وبعدين ابدأوا معي التمرين فورا. يلا نبدأ فورا. أول شيء حرك إيدينا، نسيت بلش timer، يلا بلش timer، يلا برافو، يمين يسار. Yes، عم نحرك الاجرين، نحرك الايدين، حركي للمفاصل. برافو، عم نطلع شوي بالكعب. يلا نبدأ نحرك الايد هلا، يمين يسار، ضرب ضرب. Yes، بدك ترفعي لي الايد لفوق بأقوى ما عندك، بعدين تعملي stop. Yes yes yes، برافو. رح نعمل ايدتين مع بعض، جاهزين؟ يلا. شادين عضلات البطن. هاي ال stop اللي عم نعملها رح تحرق كثير شحوم. برافو، يمين يسار. حاولوا تحركوا الكتف، الكتف كامل، تمام؟ عم نحاول نحرك الكتف. Yes. رح نعمل 2 2. رح نعطي اقوى بالكتف. Yes، let's go. برافو عليكم. يلا نرجع بنحرك ايدينا، يلا حرك مفصل الكتف، كثير ضروري مشان ما يصيرنا اصابه. حرك مفصل الكتف. برافو عليكم. تمام، كثير منيح. نرفع فوق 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 فوق، يمين يسار، يلا. برافو، لا تنسوا شادين عضلات البطن. تمام، ممتاز. Yes، let's go. يلا رح نضب ايدنا بوكس، رح نرفع بس على جهة وحدة. هي هي، يلا ارفعي ايدك على الاخير، على الاخير. لا تنسوا التنفس. برافو، بلش فورا بالايد الثانية. يلا let's go. يلا برافو. يلا بوكس بوكس بوكس، يلا برافو عليكي. نرجع بنهدي، يلا هدي. فرد الايدين، ريحيهم. يلا هلا رح نعمل بوكس لقدام، جاهزين؟ يلا يمين يسار، let's go. بطيء، تمام؟ خدي نفس، بعد شوي بدنا نعمله اسرع. يلا خدي نفس. يلا رح نعمله هلا بس ايد وحده مع نطه، جاهزين؟ يلا. برافو عليكي، يلا مع نطة. برافو عليكي، يلا ارفعي لي اجرين عن الارض. Yes، برافو. يلا يسار. برافو. بنرجع يمين يسار. تمام، رح تفتحي ايديك، ارخيهم. يلا let's go. اوه yes. تمام، هلا رح نروح اكثر على جنب، يمين يسار، اكثر على جنب. يلا يمين يسار. عم بفتل الخصر. تمام، الورك كله عم يفتل معي. تمام، عم حرك كاحل القدم. اوه yes، يمين يسار. برافو. هلا رح نعملها على جهة وحدة سريعة 20 ثانية. يلا على جنب أكثر، عم نفتل بالحوض كامل. تمام، يلا على الجهة الثانية. يلا let's go. أقوى ما فيك، عم نضرب بالإيد. اضربي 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 اضربي. برافو برافو. بنرجع بنريح ايدينا فوق. يلا برافو، كثير ممتاز، كثير منيح. يلا هلا رح نرفع ايدينا على جنب اجرينا. يلا يمين يسار. برافو. خذوا نفس. هلا رح نعملها مع الايدين. هلا الكوع بالركب، جاهزين؟ برافو عليكم. يلا رح نعملها هلا بعد شوي سريع، بس اجر وحده. تمام، جاهزين؟ بعد 4 3 2 1، ايد وحده. يلا let's go. يلا الركبة بالكوع. yes. برافو. بنرجع يمين يسار، نريح ريح شوي. لا تنسوا النفس. يلا شهيق زفير. يلا على الاجر الثاني، جاهزين؟ let's go. يلا برافو. تمام، هلا رح نعمل حركة مركبة بس ريحي شوي. يلا نفس، شهيق زفير. يلا الحركة اللي بعدها رح تكون 4 على اليمين، بعدين رح نعمل بوكس. تمام، 1 2 3 4 بوكس. yes برافو. برافو. على الجهة الثانية، جاهزين؟ يلا برافو. نرجع للمر، ريحة شوي. ناخذ نفس. يلا فينا نرتاح شوي، نشرب شفة مي. ننتقل للتمرين اللي بعده. تمام، خذوا نفس معي 3 مرات. نفس. كمان. يلا let's go again. افتحي لي اجريكي. رح نروح يمين يسار، نحن حاطين ايدينا قدام عيوننا بهالطريقة. بدي اياكم تنزلوا اكثر، كأنه نحن عم نتفادى شيء بده يجي يضربنا هون بالنص، تمام؟ او في خشبة انا بدي انزل من تحتها، فرح اعمل اكثر لتحت، okay؟ برافو، تحت تحت. اوه yes، برافو، تحت. يلا يلا 20 ثانية ما راح نوقف، بسرعة. شدي لي بطنك، شدي لي ظهرك. اوه برافو عليك، كثير منيح، ممتاز. نبدأ نحرك عضلات البطن. اوه يلا نرفع اجرنا فوق فوق فوق. نفس، حركي لي ايديكي. تمام. اوه يلا هلا رح ابدا احرك مع ايدي على البطيء يمين يسار. شدي لي عضلات البطن قد ما فيكي. حركي لي عضلات البطن. تمام، برافو. يلا رح نعمل بس اجر اليمين اسرع. شدي عضلات بطنك. عم نحرك الخصر كامل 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 مع الكتاف، عم ننزل. برافو. يلا اجري اليسار. برافو، لا تنسوا شهيق وزفير. برافو، رح نعمل 10 يمين مع نطة. جاهزين؟ let's go. يلا برافو عليكي. حركي لي الكتف، حركي لي الجذع، حركي حركي حركي. برافو. برافو، يسار فورا. يلا let's go. حركي لي البطن. برافو. برافو، مرة يمين مرة يسار مع نطة. برافو، رجع اجرنا يمين يسار. نفس. تمام، عم رجع اجرينا، خذوا نفس. يلا هلا مع اجر اليمين رح حرك ايدي اليمين والعكس. شادين عضلات البطن. يعني بلاش نحرك بس اجر اليمين. جاهزين؟ حركة بطيئة، يلا من دون نطة. برافو عليكي. يلا هلا اجر اليسار وايد اليسار. يلا let's go together. يلا تمام، كثير منيح. نرجع مرة يمين مرة يسار، لا تريحي على البطيء، مرة يمين مرة يسار. يلا يلا يمين يسار. ممتاز. هلا رح نعمل اجر اليمين مع نطة. جاهزين؟ بس اجر اليمين وايد اليمين. Let's go. يلا يلا ننتقل فورا على الرجل اليسار. Let's go. لا تنسوا التنفس. برافو. نرجع نعمل march بالمكان، نفس. تمام، برافو. رح نرفع هلا اجر اليمين على جنب وهي مفرودة. جاهزين؟ ننزل شوي تحت، يلا فوق. اخر تمرينين، اخر تمرينين، مرة يمين مرة يسار، يلا. اوه yes. برافو. يلا اجر الثاني، فورا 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 فورا. اجري مثنية هاي شوي، برافو. نحرك الخصر، يلا. اوه منتبهة المشط لقدام، تمام، ما عم يبرم. برافو، خلصنا تمرين. يلا ريح شوي. إذا عجبكم هيك نوع التمارين اكتبوا لي تعليق لننزلكم كثير فيديوهات boxing. Yes، يلا. عم ننزل دقات القلب، ضروري جدا، ما بصير نخلص ونوقف، ننزل دقات القلب. تمام، برافو. رح نروح يمين يسار، نعمل سقفة صغيرة، سقفة لحالك. برافو برافو عليك، تستاهلي سقفة. برافو، لا تنسي كل الوقت شادين عضلات البطن، عضلات الظهر كل الوقت. ممتاز، سقفي فوق. ممتاز، yes. تمام، يلا خلصنا تمرين. لا تنسوا تعملوا لي subscribe للقناة و share للفيديو وتكبسوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. Yes.